اله. المراريك العياشة، الدراما والبكائيات. خرجت فريق نهضة بركان القجاعية، فكرتنا بطائرة رومانيا وين حبيتوا ترجلوا مع بلد الرجال. هيا نسمعوا الداندو هذا واش كان يتمز على بن عمو وبنات عمو. الابطال الشواكر اللي ما كيهبطوش النيف والراس، والله حتى تهبطوه. زيد اخي شنقريحاتها، يلا ما تقبلش عندك تقبل النيف سيتفرغ 10 مرات. والكل يعرف القصة كيفاش خلص، طبعا البكائيات. اللي تم بحضور الرئيس تاع الفيفا والرئيس الكاف. شيء مؤسف جدا اليوم في الرياضة هو أن يحرم فريق وطني مغربي. عقلية قص قرمط، عقلية قص قرمط اللي نموتوا عليها احنا كجزائريين، بمواجهة عقلية الدراما والبكائيات اللي يموتوا عليها المراريك. اسمع عقلية قص قرمط. Vous êtes refoulés à la salle d'embarquement. يلا المراريك بداو بالدراما وتصوروا انهم قاعدين في القاعة وكملوا التنوفيق نتاعهم بصلاة جماعة باش يبانوا مظلومين وربما اكثر. وخلاص عليكم تدخلوا مذلولين كالعادة. بالمناسبة هذا النادي تموله شركة اتاي الدحميس، alors نقولوا للدكاترة bon appétit خبز.